اولا الانتخابات هايلين ورانا مسرورين مبسوطين. البارح كانت حفل الافتتاح وكان الجو واش نقول لك sympathique مريح. تلاقينا بالناس اللي نعرفوهم وتعرفنا على ناس تعرفنا عليهم هنا في حفل في افتتاح، يعني في اليوم الاول. انا هذه المرة الاولى اللي نشارك في هذا المهرجان، ولو من قبل كانت ال possibilité بصح من ذاك كنت مشغول يعني. وهذا العام راني معهم كمؤطر في ورشه الفيلم الوثائقي. نحاولوا في مده 5 ايام نمدوا واش نقدروا نمدوا للشبان اللي يعني مبدئيا يكونوا طالبين علم، طالبين معرفة. انا من زمان، يعني ماشي من درك، من زمان كي تكون هكذا الفرص قريب للشبان اللي يحبوا يتعلموا ولا اللي يحبوا يعرفوا ولا اللي يحبوا السينما بصفة عامة. ما كانش مشكل من باب الشبان، يعني من عندهم كاين toujours un besoin، un vouloir. يعني après le cadre، يعني الاطار اللي canaliser هاد الشيء هو اللي مهم، خاطر كاين اللي عندهم معرفة واجدين باش يمدوها للناس، باش يقسموها مع الناس، وكاين الناس اللي هما معظمهم شبان حابين طالبين علم، طالبين معرفة. اللي يبقى le cadre، يبقى الاطار. وهنا في هذا المهرجان جو مليح، يعني جو تاع اطار تاع هذا الشيء. يعني كاين وين كانت عندنا غير une masterclass تاع 2 سوايع، كاين وين كانت موفره لنا اسبوع، وهنا عندنا 5 حصص تاع 3 سوايع. انا وجدت روحي باش في هاد ال5 حصص تاع يعني هاد ال5 حصص نمد un maximum، بصح موش كلش. C'est pas bien sûr c'est pas une formation، c'est un stage. وعلى حساب les dispositions تاع les apprenants راح نعطوا لهم، نزيدوا لهم plutôt، هما يجوا معاهم تجي معاهم معرفة تاعهم، نزيدوا لهم اللي نشوفوها لازمه باش يزيدوا يتقدموا في هذا المجال، خاطر مجال كبير بزاف. هذا مش تاع 5 سوايع ولا 5 حصص، هذا تاع un investissement personnel d'ailleurs. Mais après je pense que في الوقت اللي انا فيه هاد ن profiter المهرجان يديروا فيه des ateliers، différents ateliers، ماشي غير هذا. Eh ben c'est un plus لكاع الناس ils sont là pour on veut، خاطر يجوا للمهرجان ويجوا بواحد الرغبة تاع نولي المهرجان هذا بفيلم. Donc c'est bien iconique. Écoute، غير ما عرفت هذه iconique بانت لي شغل تاع مصاغر، يعني عليها c'est dynamique. الوقت اللي انا فيه c'est la communication dynamique. Non, je vous encourage. انا راني ن découvrir فيكم ثاني، انا نتعرفوا. Je suis déjà passé عندكم في اطار واحد les activités هكذا درتهم مع نهار تلاقيت بالوزيره ولا نهار انا découvrit كم هكذا شغل. Mais je vous encourage، prenez votre place، دو بلاصتكم وتكلوا على ربي وصدموا والى اخره.